جدا حتى يتمكن من العزف او الغناء. محمد، الشاعر محمد، اكيد نورتنا، واكيد عيد ميلاد مجيد على اخواننا المسيحيين اينما يكونون واينما يحلون، انهم رسول السلام والمحبه. هواي نشوف شعراء مظلومين اعلاميا، نريد نعرف بسبب البرامج الشعرية ام بسبب انه هو اليوم الشاعر ما يسوق نفسه بالشكل الصحيح؟ بداية السلام عليكم وعيد سعيد على الجميع. موضوعنا التسويق. الشعر ما يصير انت تجيك القناة لحد باب البيت وتطلبك، لازم تنشر، لازم الشاعر هو يسوق نفسه. نسمع دويتو من عندكم. تمام. تفضل. طبعا اليوم احنا حضرنا بهذه نقول عليها الايام الحلوة الفرحة اللي هي اعياد العيد المسيح، الاعياد المجيده. طبعا انا والشاعر محمد عماد، يعني هاي الاغنية اليوم لحناها. حلو. يعني شيء جديد اصلا وحصريا الى قناتكم. شكرا جزيلا، شرفنا اكيد يكون اول من يبث هيك عمل اكيد. شكرا جزيلا. كبر عمري سنة وفرحان يا ناس، كبر عمري سنة وفرحان يا ناس، حلو شكلي صرت من شي بالراس، بعد ما يهمني كل شي وباقي بحيلي امشي. الله. وبقيت اضحك على اللي ما عندهم احساس، كبر عمري سنة وفرحان يا ناس، وانا بهاي السنة فرحانة روحي، واتأمل غدا يشفن جروحي، بعد ما عندي احزان وخلص العمر فرحان، وبضحكة الطفل بدلت نوحي، أنا بهاي السنة فرحانة روحي، وهذا العيد أول عيد مو عيدي ويعيدوني، وعهد أنطيك من اليوم ما تعيشين من دوني، أنا قابل أظل وياك لو بالنار هم عادي. الله. وإذا ترجعيني 100 عام أنا من الصفر بادي، يم الناس أشوي النار بس يمك بشر هادي، يا أول بشر بالكون صدق يستاهل عيوني، هذا العيد أول عيد مو عيدي ويعيدوني. صح لسانك. كبر عمري سنة فرحان يا ناس، حلو شكلي صرت من شي بالراس، كبر عمري سنة فرحان يا ناس، حلو شكلي صرت من شي بالراس، بعد ما يهمني كل شي باقي بزودي امشي، بعد ما يهمني كل شي باقي بزودي امشي، بقيت اضحك على ما عندهم احساس، كبر عمري سنة فرحان يا ناس، بقيت اضحك على ما عندهم احساس، كبر عمري سنة فرحان يا ناس. أنا بهاي السنة فرحانة روحي، وأتأمل غدا يشفى جروحي، أنا بهاي السنة فرحان روحي، وأتأمل غدا يشفى جروحي، بعد ما عندي أحزان وخلص العمر فرحان. الله. بعد ما عندي أحزان وخلص العمر فرحان، وبضحكة طفل بدلت نوحي، أنا بهاي السنة فرحانة روحي، وبضحكة طفل بدل نوحي، أنا بهاي السنة فرحانة روحي، كبر عمري سنة وفرحان يا ناس، حلو شكلي صرت شيب الراس، كبر عمري سنة فرحان يا ناس، حلو شكلي صرت من شيب الراس، بعد ما يهمني.